السلام عليكم خوتاتي، لاباس عليكم؟ كي بقيتوا على خير؟ نتمنىكم دائما تكونوا على خير وبخير، تكونوا في احسن الاحوال يا ربي. غيبت عليكم، سمحوا لي بزاف بحكم ان العواشر دابا قرب رمضان وشريت ديال الخدمه راكم عارفين. سمحوا لي بزاف. اليوم ان شاء الله باذن الله نتقاسم معكم سلو تيجي غزال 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 بزاف، بحكم ان ما فيه لا زيت ولا زبده، تيجي معلك غير بالمواد اللي فيه. نتمنى ان شاء الله باذن الله سلو اولا السفوف اللي نتقاسموا معكم يعجبكم. ودائما تنقول لكم شكرا بزاف بزاف على حسن المتابعه وعلى الكلمه الطيبه الرائعه اللي دائما فرحاني. اللهم تعالى ربي يفرح قلبكم دائما ويعطيكم العز والنصر. وتحياتي لكم، وما تنساوش تدعمونا بلايك والاشتراك مع تفعيل الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. شكرا لكم كاملين. نبقاو معايا باش تشوفوا المقادير مع طريقه التحضير. بالنسبه للمكونات كيفاش تشاهدوا ديال سلو اللي لا زبده لا زيت فيه وتيجي غزال كي قلت لكم. عندي هنايا 2 كيلو ديال الطحين اللي حمرته في الفران، ويعني اللون ديالو كيفاش تشاهدوا ان ذهبي، ما يتغلقش بزاف. حاولوا ما امكن تقابلوه وانتم تتحمروه. كيفاش تشاهدوا 2 كيلو عندي عبار. عندي 2 كيلو ديال الجنجلان اللي حمرته كذلك في الفران مزيان تصبح اللون ديالو ذهبي، وبالطبع انه مغسول ومنقي مزيان. والجنجلان اللي تنأكد انه يكون بلدي، ماشي الجنجلان الرومي، لا الجنجل البلدي. لقى الجنجل البلدي هو اللي تيجي في السلو وعنده واحد المذاق رائع، اما الرومي راه تيدير واحد المذاق ديال المروريه في التالي. انا ديك 2 كيلو ذكرت لكم ديال الجنجلان، كيلو غادي نديرو مع الطحين، والكيلو الثاني غادي نخليه غير مفرفش، يعني ما يجيش مطحون غبره او لا يجي هكا صحيح. غنديرو واحد الطحنه في اندو تروا، يعني طحنه وحده يجي مفرفش باش يبقى لي باين وصايم مزيان. عندي هنايا 2 كيلو ديال اللوز اللي نقيته بالطبع وقليته في الزيت، ما حمرتوش في الفران باش تيجي حتى ديك التقرميشه ديالو تجي لذيذه بزاف في السلو. وبالنسبه للوز تنأكد بانه يكون بلدي. كيفاش تشاهدوا ان اللوز بلدي تيطلق الزيت ديالو وعنده واحد المذاق رائع، لا علاقه للوز الرومي. حتى هو قسمته على 2 كيلو غادي نديرو مع الطحين باش يتطحن، والكيلو الثاني غادي نهاشيه. هذا بالنسبه للوز. بالنسبه للقرفه عندي ندير لها 2 معلقات كبار ديال القرفه، وندير 2 معلقات كبار ديال النافع البلدي، وندير 2 معلقات كبار ديال النافع حبه حلاوه، يعني حبه حلاوه. وعندي هنايا المسكه الحره اللي درت هنايا 20 درهم، شريت 20 درهم، يعني باش ما نقولكمش شحال من حبه، يعني 20 درهم شريتها وطحنتها مع السكر سنيده. هذه راه ماشي كلها مسكه حره، راه مطحونه مع السكر سنيده. لابد الملحه ضروري السلو باش تعطي ديك التوازن ديال الحلاوه. بالنسبه للسكر تيبقى دائما الاختيار ديالكم، راه اللي تيبغي سلو يجي ناقص حلاوه تبقى دائما الاختيار ليكم، وانتم تتحكموا في السكر. بالنسبه لي انا غادي ندير تقريبا واحد 750 غرام ديال السكر في هذا القياس كامل. الطريقه ديال التحضير ديال السلو اللي غادي يكون لا زبده لا زيت. في اناء واحد غادي ندير الطحين والجنجلان واللوز والمسائل اللي ذكرت لكم كاع كامله. غادي نطحنها باذن الله ماشي في الدار، راه كاين عندنا هنايا فاس واحد مختص للطحين ديال السلو، تنطحنوا سلو، ولكن تقولوا له طحنه وحده باش ما يجيش ملس بزاف. يعني كاين اللي تيطحن الطحنه الاولى والثانيه تيجي ملس والماكله ديالو ما تجيش زوينه. تنفضل ان طحنه وحده تكون باش العضه ديالو تجي زوينه وما تيجيش ملس. ها نتوما معايا. كي قلت لكم ندير في باسينه وحده، ندير الطحين اللي ذكرت لكم. شو تبارك الله اللون ديالو كيغزال، وراه دابا اللي ما فيه ما يحمر الطحين راه تيتباع واجد محمر غزال كي تشوفوا. والثمن ديالو الصراحه زويون. كي ذكرت لكم ديك النهار راه في المحل تيتباع واجد جاهز كيلو محمر غزال، سواء الطحين الكامل سواء الفرص. اللي بغى شي حاجه تياخذها. وكذلك بالنسبه للطحين، الا بغيتو ديروا الفرصه ديروا، بغيتو ديروا الزرع ديروا، يعني تيبقى دائما الاختيار ديالكم. غادي نزيد
الكيلو ديال الجنجلان، كي تنأكد انه يكون بلدي. وغادي نزيد عليه الكيلو ديال اللوز. هذا سلو ساهل بلا تماره بلا حتى حاجه، وصدقوني تيجي غزال غزال، خصوصا الناس اللي تتبغي سلو اللي تيجي بلا زبده بلا زيت، ولكن راه تيجي مقوم. بالنسبه اللي بغا يكون يعني زايد، من الاحسن ما يطحنش هذه الطريقه. يعني صوب الطريقه كي راني حاطه نيت في الفيديو، راه حطيته من قبل. يعني هذا تيجي بريسي، تيجي غزال، تيتقطع بالطراف، داكشي رائع لا لذة ولا مذاق. بالنسبه ضروري تندير الملحه فيه، وتندير في الاول باش كلشي تيتطحن مزيان. كي تشاهدوا المسكه باش كلشي تيليان وتطحن في واحد يعني في الماكينه مزيان، تيجي غزال. كي قلت لكم تندير 2 معلقات ديال النافع البلدي و2 معلقات ديال حبه حلاوه، بحكم انني دايره 2 كيلو من كل يعني جنجلان ولوز وطحين. بالنسبه للسكر تيبقى الاختيار ديالكم. السكر ما بغيش يعني نذكر القياس، واخا نقول لكم 750 غرام، ولكن تتبقى دائما الاختيار ديالكم. ندير القرفه، وراه كلشي مغربل، راني دايره القياس، راه كلشي مغربلاه وكلشي يعني كي تنقول لكم دائما مسمق متيول. تنخلط العناصر كلها مزيان. كي شاهدتوا يعني المكونات اللي ذكرت قبلتكم، غادي نديها دابا ان شاء الله باذن الله نطحنوها. راه كاين مختصين في الطحين ديال السلو، وكي قلت لكم اللي ما عندوش الروبو يعني يطحن ليه مزيان، راه ممكن يطحنوا يعني في المحلات الخاصه للطحين. هاد الخليط كي شاهدتوا غنديوه باذن الله يستطحن. وبالنسبه للجنجلان واللوز غادي نهرشيه واحد شويه على ما يجي سلو، وعاد نخلط الباقي د المكونات. ها نتوما معايا باذن الله. من بعد ما طحنا المقادير اللي ذكرت لكم كامله مع الطحين ديال اللي حمرت كي شفتوا، النتيجه تصبح بهذا الشكل. المواد كاع كلها مدعوقه، ما شاء الله، واحد الرويحه طالعه رائعه. راه كلشي مخلط مزيان. انا تعمدت انني ندير المسكه والقرفه والنافع يعني في المرحله الاولى باش كلشي يتطحن ويليان ويعطي المذاق اكثر. دابا هنايا كيف شفتوا بانني طحنت الجنجلان، خليته غير مفرفش، يعني مفرفش بهذا المصطلح باش يبقى صاين وباين مزيان. وكذلك اللوز يعني غير هشيته غير شويه باش يجي باين. دابا غادي نضيفو على المقادير اولا التخيطه الاولى. غنخلط كلشي مزيان وغادي ندلكوه مزيان حتى يعني ينسجم اولا تدخل المواد كلها مع بعضياتها. كي شفتوا بان ما درنا لا زيت لا زبده، تنبقاو ندلكوه مزيان مزيان حتى تيخرج ديك الليدام اللي فيه كامل. كي تشوفوا انني يعني وليت حطيته في بانيو واحد اخر باش نلقى اتساع. راني بقيت ندلك فيه حتى سخفت، والله القسم الا دلكتو مزيان. خصو دابا يتدلك حتى يطلق ديك الليدام اللي فيه. دابا خصو بانيو كبير، وانتم تدلكوا كي تشوفوا. ها انتم تيبان اللوز وتيبان الجنجلان وتتبان فيه التعليكه. كي تشوفوا دابا تبارك الله راه تسلك مزيان. يعني القياس اللي انا بغيته هو هذا. يعني هاد الطريقه يعني باين بان دلكتو مزيان، غير من يدي تعطيكم الخبار.
بان راه ماشي ملين، راه مفلوك مزيان وتبارك الله ما شاء الله تيحمق، والرويحه كي قلت لكم طالعه منه غزاله. بالنسبه للتزيين تيبقى دائما الاختيار ديالكم كي بغيتوه. وبالنسبه لي انا راه ما يمكنليش دابا نصوبو ميعاد الغدا ليه، عادي يمكن لي نقدم لكم الشكل النهائي ديالو بحكم باش يطلق ليا المواد اللي فيه وندوقو مزيان. ممكن نشوف الا كان شي حاجه ناقصه مثلا سكر او لا نافع فيه مثلا ما بيناش مزيان او شويه المسكه ممكن نزيدها ليه. خوتي خواتاتي، من بعد ما خلطت السلو قبالتكم وذكرت المقادير كامله وتبارك الله ما شاء الله كلشي صوبتو قبالتكم، ما تخبي عليكم حتى شي حاجه. خليته بات ليله كامله باش ديك المواد اللي في السلو تتبان اكثر وتعطي لذه اكثر باش الواحد تتذوق وتيعرف راسو شنو تياكل. اما الساعه الاولى تيكون مازال ما المسائل مخلطه مزيان وما راقداش ما يعني ما واخداش حقها في المواد. دائما تنخليوه يرقد مزيان، يعني يبات ليله كامله هو مخلط، عاد يمكننا نذوقوه باش نعرفوا المذاق ديالو. نتمنى ان شاء الله باذن الله الطريقه كي شاهدتوها معايا اللي ساهله تعجبكم. من بعد منها درت هذا على شكل رومي، والطبق الثاني او الشكل الثاني على شكل بلدي كانوا تيديروه والدينا زمان هكا، كنسلو تيقدموه لينا دائما في المناسبات وفي رمضان. الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحه والسلامه، وباش بغيتو نويتو ان شاء الله باذن الله. يلا سكر كلاصي مبغيتش ندير فيه سكر كلاصي باش ما يجيش حلو بزاف، وتا سكر كلاصي ملي تيبقى اطول مده تيشرب في السلو وتيبقى بحال لانه مضبب. ما بغيتش نديرو سكر كلاصي كاع، خليته هكا على شكل بلدي، وهذا درته على شكل رومي. وبحكم انه غير رمضان ما درتش عليه التكاليف بزاف بالنوغات والمسائل، درته هكا غير باللوز، اللوز كونكاسي في الجناب، واللوزات صحاحين كذلك دورتهم بطريقه كي شاهدتوها. واللوز درت له شويه ديال اللوز ايفيلي وزينته شويه ديال الكركاع وصافي. نتمنى ان شاء الله باذن الله سلو اللي قدمت لكم يعجبكم وينال اعجابكم دائما. وتنقول لكم شكرا لكم كاملين، والعواش والبركه مسعوده بالصحه والسلامه باش بغيتو نويتو ان شاء الله باذن الله. ويا ربي يدخل علينا وعليكم هذا رمضان باش بغيتو كاملين وبالعز والنصر دائما. وتحياتي لكم، ونتلاقوا باذن الله في وصفه واحده اخرى. اشترك في القناة وفعل زر الإشعارات، وأيضا لا تنسى دعمنا بلايك.